السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف أحوالكم؟ اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إن شاء الله كلكم تكونوا بخير وسلام والحمد لله. اليوم إن شاء الله التكملة تاع الفيديو السابق تاع القندورة هذه. درك راح نبداو نديرو معاكم السفاج، نبدا معاكم خطوة بخطوة. أول حاجة راح نديرو سفاج الظهر، الناس اللي ما يعرفوش كيف يسفجوا القندورة. شوف نبداو بسم الله. نحكمو المترة. شوف بالنسبة للناس الكبار عادة يكونوا 8 سنتيمتر، 8 سنتيمتر، ولا والصغار يجيو 7 6 حسب العرض حسب la taille. كاين حتى الأعراض خلاص ديري لهم رقبة 9 سنتيمتر، نديرو 8. هذه القندورة سما نديرو 8 سنتيمتر لهنا، جينا لهنا والعمق لانه الظهر ماهوش عريض راح تجي الرقبة مقفولة فيها les boutons. نديرو 3 سنتيمتر، ها هنا 3 سنتيمتر، ها جي هنا 3 سنتيمتر ونوصلو 3 سنتيمتر ونوصلو. شوف قصينا هذا 3 سنتيمتر كما قلت لكم، العمق 3 سنتيمتر، نحيو 3 سنتيمتر. للناس اللي ما يعرفوش يسفجوا نديرو نحكمو القماش. عندك قماش كان عندك مفاضل لك من هذا تقدري تسفجي، ما كانش جيبي اي قماش قديم من اي بلاصة ديري سفجي باي سفاج. فهمنا؟ ها شوفوا نحكم القماش هذا نقص من نطبق منه، شفتي؟ دركا كي طبقت منه القندوره هذه، هذا الرقبة تاع الظهر اللي سفشتها، نحكمها نحطها هنا، نحطها كيما هكا كيما هكا. لازم التطبيقه تجي على التطبيقه الثانية تجي على الثانية، تفهمنا؟ ودرك نقصو عادي، ها قصو عادي. وكي نقص ها شوفوا لهنا، ها هنا هاي وين انتم شفتوها معي. شوفوا هذه وهذا الجزء ها حتى لهنا، شتي كيفاه؟ نظن قاعدة تبان، نظن قاعدة تبان لكم. ها ان شاء الله تكون تبان. ها درنا هنا ونزيدو نديرو على الاقل نخلو اها 6 ولا 5 حسب واش تقدري تقلبي، ونقصوها. دايما كي نقصو نحطو يدينا هنا، ما نهزش باش القماش ما يتهزش ليا، ما يتحركش من بلاصتو. ونكملو. هاو السفاج اللي قلت لكم عليه. نحكم القندوره تاعنا الظهر تاعنا ونحطوه، نحطو الظهر. نبداو نخيطو بسم الله. دركي خيطتها كيما هاك لصقتها. واش نديرو؟ نكرونتي. اش معناها نكرونتي؟ نقص هاك، ها شوف كيفاه، ها كيما هاك حلها، ها كرونتي، ها باش كي تتقلب ما تجيش فاسدة. ونقلبوها مع بعضها. ونخيطو السفاج لصقوه بالماشينه. بسم الله. و pourtant القماش هذا على بالكم او يطوط خلاص، طوط خلاص شوية تعب في الخياطة، بصح بالعقل بالعقل. حتى انا تاع les pyjamas يجي مليح ارطب، يجي ارطب مليح، يجي des pyjamas، يجي لاحظوا معايا هنا، شوفوا هنا، شوفوا هنا، هذه درت عليها فيديو قبل. كي تعود ال pied-de-biche هذا اللي تحت محبوك نرخفوه من هنا، نرخفو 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 نرخفو، وكي تعود مثل كتان نحكوه باه تجي الخدمة متقونه. نرخفوه تمشي الماشينه، تمشينا من تحت بسهولة خلاص، هاي تمشي. شوفوا الرقبة، والله حبيت نصور لكم، راح نخليكم كلش على طبيعته. وش انه اول مرة، والله اول مرة تصرالي. شوفوا بلي حتى ولو تكوني متمكنة وتكوني عندك قدرات وكلش في الخياطة، بصح راح تغلطي، راح تغلطي وراح تتعلمي من الاخطاء تاعك. شوفوا وين المشكل. شوف الرقبة عندنا القماش هك عريض. شوفوا كي خيطتها بقماش بنفس القماش تاعها، سفشتها بنفس القماش تاعها، كيفاش تشرمط كيما نقولوا حنا، جات الشرق ونقولوا تشرمط، يعناتها تحلت من بعضها. درك انا شوفوا كيفاه جاتني الرقبة، on dirait زي قندوره راح نعمل لها ال veston من تحت، راح نعمل لها من تحت veston. شوفوا كيفاه جاتني زي بال veston. واش راح ندير انا باه نصلح الاخطاء؟ هذا الخطا راح والله ما حبيت نحي، كنت قادرة كيما يديروا youtubeurs ينحيوا لك الخطا، يصلحوه، يحبسوا الكاميرا يصلحوه ومن بعد يرجعوا يوروا لكم. لا والله نخليه كيما هو الخطا ونصلحه قدامكم باه تعرفوا بلي حتى ولو تكوني متمكنة راح تغلطي، راح تغلطي. درك انا واش راح ندير باه نصلح الخطا هذا؟ لانها الرقبة تشرمت. شوفوا كيف الرقبة ولات لي واسعة، شوفوا كيفاه الرقبة ولات واسعة، شوفوا قدرنا وما عطتناش هذاك la forme كيما نحبوه حنا، la forme تاع الرقبة. درك انا نحلها ونعمل لها قماش يكون ما يطوطش، كتان ولا بوبلين ولا المهم اي قماش ما يطوطش معانا. درك نحلو هذه الرقبة ونعاودو نصلحوها مع بعضنا. هاني عاودت حليتها وندير لها قماش ما يطوطش. في المثال نديرو لها هذا، نديرو لها هذا. ها راح نطبقو ونحط من تحت. كما عملت الخطوات الاولى نفس الخطوات. لانه الكتان يجي ما يتطوطش. خيطوها مع بعضها. هاو السفاج. شوفوا معايا كيف سفجتها معاكم. ها شوف، ها كيما سفجتها كيف خرجتها بالكتان. شفتوا كي صلحنا المشكل. شوفوا معايا للناس اللي فاتتهم الخياطة تاع القندوره. هذا راهو الامام، هاو الامام. واش عملنا الامام؟ قصيتها على شكل V، قصيت هكا. من بعد هذه نعمل لها تكتيكات هنا على الصدر، جهة الصدر نعمل لها هنا تكتيكات، ونزيد نقص لها شوية. هذه راهي جهة الرقبة، سمعتوا؟ كانت اصلا كانت هك، كانت كيما هك. وهذا الثاني القماش اللي من تحت او السفاج تاع هذا اللي من فوق باش تجيها خشينه جهة الصدر، سمعتوا؟ دوكا راح ندير الرقبة. درتها المرة الاولى 8، ندير كما المرة الاولى 8 ولا 7، لانها هي ما تحبهاش الرقبة المحلوله. نديروها هنا، درتها 8 سنتيمتر، هاي 8 سنتيمتر. وعمق الرقبة، عمق الرقبة جي 6، عمق الرقبة تجي 6 سنتيمتر. لهنا راح تجي الحلة حتى لهنا بلاصة les boutons. مع السفاج بعد نقصو الرقبة. درت عمق الرقبة لهنا، راح نحلوها حتى لهنا. كي نقيسوها، قيسوها مع بعضنا، نلقوها 12 سنتيمتر، نلقوها 12 سنتيمتر. ونسفجو دركا، نسفجو الرقبة ومن بعد نديرو تكتيكات. هنا عندنا مهمة خلاص. شوف هنا وجهة الرقبة نديرو قطعة تاع قماش تكون على قدها هاك، نديروها هاك، لازم تكون على قدها على الأقل عرض. 5 سنتيمتر، 5 سنتيمتر على جهتين من ومن. دوك نشوف دوك خيطت الجزء هذا، خيطته قد تجي هنا مخيطة، تجي قد نحطو دوك هنا، نحطوها ونقفل. الثاني.